السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو اللي غنصحوا فيه ليكزارسيس اللي دار اليوم. دونك نوصيكم دائما في لا جيومتري خاصك بعدا لا فيغور تقادها مزيان. عاد ابخي كنمشيو نشوفو لي كيسيون. قالوا لنا ا بي سي دي ايت ان بارالوغرام. اذا باش نستعملو كومبا خاصني ناخد دو سيغمون، يعني كندير هكا ليطوارمون، كندير هكا وكنهز لو كومبا بهكا، كنستعمل هادي كندير هكا وكندير هكا وكنهز لا ريغل دابا كنرجع نرسم بارالوغرام. هذا A B C D est un parallélogramme. بزاف الامور كنبغي ندوزهم في لا فيديو ملي هما قالوا لي ان باراليلوغرام. الا جيتي دابا انت حطيتي لي هذا هكا ياك ما عطيتينيش لي دوني، راه ما يمكنش ليا نعتبرو ان باراليلوغرام الا ما عنديش لي دوني باللي هو سي ان باراليلوغرام، ولا عندي لي بروبريتي باللي كنعرفو ان باراليلوغرام. العين المجرده غير كافيه باش نحكمو واش ريكتونغل ولا لوزونج ولا ما كنحكموش بلي بروبريتي اللي قرينا وهما باش كنحكمو. الا مشينا دابا لا كيسيون نكملو لا فيغور. دونك لو سونتر اي لو سونتر ديالو شنو هو لو بوين دانترسيكسيون دي دياغونال، يعني فين كيتلاقاو لي دياغونال ديالو هذاك هو لو سونتر. الا غادي نرسمو ندير لي دياغونال. La première diagonale اللي هما القطرين بالعربية اي لا دوزيام دياغونال. دونك هادي اشنو مسمينها او مزيان. غنمشي نكمل لا فيغور. قالك ام ان بوين دو سيغمون ا بي، ام ان بوين دو سيغمون ا بي. الا حبست لا فراز هنايا فين هو لو سيغمون ا بي؟ هو هاد القطعة هادي، يعني ام غتكون فشي بلاصة حطيتيها هنا صحيح، حطيتيها هنا صحيح، حطيتيها هنا فين ما حطيتيها صحيح، ولكن مي خصني نكمل لا فراز. واش زايدين شي حاجه ولا حابسين هنا؟ قالوا لينا تيل كو اي ام ايكالا اي بي، لا ديستونس اي ام. اذا ما بقيتيش انت ليبر فين غادي تحط ام خصها تكون في لو سيغمون ا بي، ما خصهاش تخرج على هذا، وخصك تكون لا ديستونس اي ام ايكالا اي بي. ها اي ام ها اي بي. اي ام ما عنديش، مكايناش ام. شنو عندي لا ديستونس اي بي. اذا شنو غندير؟ غنهز الكومبا اللي غتجي نعبر اي بي ها هي، وما غنهزش الكومبا. علاش؟ حيت عندهم اي كيشتركوا فيها. غنجي نحطها هنا ندورها فين غتجيني. دونك ام غتكون هنا بالضبط، حيت لا ديستونس هو قال لي ديستونس اي ام ايكال ديستونس اي بي. غنمشي دابا اش كندير باش ملي كنبغي نجاوب على لي كيسيون كيبان ليا كلشي. غندوز هذه هي الاولى نديرها هنا اي ام، ها هي اي ام ايكالا ام. واش متساويين؟ اذا غندير الكوداج ديالهم، غندير لهم هكا باش كيبانوا ليا بلي راه هما متساويين. دونك اي ام ايكال لا ديستونس اي ام ايكال ديستونس اي بي. La question, la deuxième question, quelle est la nature du triangle IMB? IMB. Le triangle IMB. بزاف منكم شنو غادي يقولوا؟ غيقول لي سي ان تريانغل ايزوسيل. فعلا هو ان تريانغل ايزوسيل، حيت ان تريانغل ايزوسيل الى دو كوتي دو ميم لونغور، كيكون عنده دو كوتي. وهذا لو تريانغل IMB. اذا ما تنخدعوش نتوما بلا فيغور. لا فيغور راه كتكون كومبليكي، ولكن انا شنو باغي؟ كنشوف دابا عينيا والتركيز ديالي كيمشي لاي ام بي. هاد لو تريانغل هذا، هاد لو تريانغل هذا ما غاديش تخلعني انا لا فيغور كلها. عندي اي ام ايكال ا ام بي. اذا اش كنكتب؟ اون لا دوزيام كيسيون. هذه لا بروميير كيسيون. La deuxième question, on a
اي ام. ملي كنقول اون يعني راه كاينه عندي وهما عطاوها ليا ماشي درتها انا من عندي. اون اي ام ايكال ا ام ا ام بي. دونك صافي ملي كنلقى دو كوتي عندهم لا ميم لونغور دونك اي ام بي est un triangle isocèle. لا كيسيون اللي غطرحوها عاوتاني دابا مع راسكم ان علاش ما كتبتش لو تريونغل، كتبتها ولا ما كتبتهاش خاصك انت تفهم بلي راه كنهضر على لو تريونغل. هذا ايزوسيل يعني حيت عنده 3 لتر. حتى مثلا ريكتونغل الا قلت لكم مثلا ا بي سي ريكتونغل راه كنقصد بها المثلث. كاين اللي كيسمع ريكتونغل كيقول لك راه مستطيل، حتى مستطيل سميتو ريكتونغل. ولكن باش نقول ريكتونغل راه الريكتونغل شحال عنده من سومي 4 خاص يكون ا بي سي دي ماشي غير ا بي سي حيت ا بي سي يعطيو غير تريونغل. ولكن الا كتبت لك ا بي سي دي ان ريكتونغل كنقصد المستطيل هنايا. دونك لا درت غير 3 لتر راه كنقصد بها لو تريونغل ريكتونغل. درت 4 لتر كنقصد بها لو ريكتونغل حيت التريونغل عنده 3 سومي لو ريكتونغل عنده 4 سومي. هذه لا دوزيام كيسيون. لا تروازيام كيسيون قال لك quelle est la nature du triangle IMC IM la IMD. le triangle d'abord le triangle تبدل دابا بغينا لو triangle انا غنديرو بالفير. le triangle IMD يلا الخدمه كتزاد عندنا دابا. واش هذا بحال هذاك الاول؟ لا حيت الاول وجدوا لنا كلشي قالوا لنا بلي هادو عندهم لا ميم لونغور. دابا واش قالوا لنا بلي لا ديستونس ال دي كتساوي ديستونس اي ام؟ ما قالوهاش لينا. اشنو غنديرو في نظركم؟ وحنا خصنا نشوفوا واش ايزوسيل ولا ايكويلاتيرال ولا شنو غادي يكون. اذا هنا كنرجع لي كيستيون اللي دازو وكنخدم العقل ديالي كامل. واشنو اش كنشوف؟ كنرجع لي بروبريتي ان باراليلوغرام. ياك عندي باراليلوغرام حيت دابا كاين اللي غايقول علاش كاع عطنا باراليلوغرام في الاول نحتاجو دابا ان باراليلوغرام. اش كنعرف عليه؟ كاين اللي كتقول اش كنعرف على ان باراليلوغرام كيقول لك دو كوتي اوبوزي اون لا ميم لونغور دو كوتي اوبوزي سون صحيح. باراليلوغرام عنده 5 بروبريتي اللي كتحتاجو ولكن خصني انا نعيط على هذيك اللي محتاج في هذيك لي دوني ديال داك ليكزارسيس. هاد ليكزارسيس علاش كيدوي؟ مقابل ليا غير هادو. اشنا هما هادو؟ لي دياغونال. اذا غنمشي للبروبريتي ديال لي دياغونال ونجبدها. اشنا هما لي دياغونال؟ لي دياغونال سو كوب اون ميم ميليو. اشنو كيعني انهم سو كوب اون ميم ميليو؟ كيعني بلي هاد لا ديستونس كتساوي هادي وهادي كتساوي هادي. اذا غنرجع دابا لهنا ملي اي هو لو سونتر دونك لا ديستونس اي بي ايكال لا ديستونس اي دي حيت هذا سي ان باراليلوغرام. اذا غنكتب هذا الشيء بعدا هو الاول. اون troisième question on a ABCD ABCD est un parallélogramme pardon d'un parallélogramme or بما ان or لي دياغونال اشنو غادي نقول؟ غنقول بلي دياغونال راه كيتلاقاو الوسط. باش نقدر نقول بلي هادي كتساوي هادي خاصني نقول لهم بعدا بلي راه كيتلاقاو الوسط. كاين اللي كيقول لك اصلا راه كاينه راه خصك تقولها. انت اعتبر هذاك اللي كيقرا خص يفهم داكشي كامل اللي كتبتي ايطاب باغ ايطاب. دونك اور لي دياغونال d'un parallélogramme سكوب كيتلاقاو متقاطع هادي سكوب en même milieu. Donc
ملي كيتلاقاو في الوسط دونك اي بي ايكالا اي دي. دونك اي بي ايكالا اي دي. هادي لا غولاسيون 1. كاين اللي غيقول لك حنا اش دخلنا كاع اي بي، ياك بغينا حنا هاد لو تريونغل اللي درت بالخضر اش بغينا اي بي، حيت اي بي هي اللي غتليي. دابا هذا بغيت كيفاش غنشرح لكم، بغيت نلاقي هاد السيد مع هاد السيد، خاصني واحد الوسطاني يكون عنده علاقه بيناتهم بجوج. يعني هذا اللي الوسط هذا غيمشي عند هذا وكيعرف هذا، داكشي علاش بغيت ندور. اذا انا هذا وهذا متساويين وهذا متساويين، دونك هاد الجوج غيكونوا متساويين. هذاك الشيء علاش دخلنا اي بي باش ندوزو من هنا لهنا. اذا دابا ملي لقينا حنا اي بي، علاش درت ليها لا غولاسيون 1؟ حيت هادي دابا ما كافيانيش باش نقول له تريونغل اي ام ديما زرقاء دخلت لا لتر ام. دابخي لا كيسيون 1، d'après la question 1, on a, la question 1, IB égale à IM. La question 1, on l'a dit d'après les données, on l'a dit ordre IM égale à IB qui est à libre. On a IM égale à IB, c'est la relation 2. ولا إلا كاع مبغيناش نكتبو دابخي لا كيسيون 1 غنقولو غير كوم، نكتبو غير هكا كوم اي بي إيكالا اي ام. غنكتبها هانتوما، راه اي بي كاينه هنا وكاينه هنا. D'après la relation 1 et 2, on déduit quoi? On déduit que ID égale à IM. Il est qu'un X, شوفوا، il est qu'un X كيساوي 3 و Y كيساوي 3. اشنو غنستنتجو؟ بلي X هو Y، حيت بجوجهم كيعطيونا 3. هادشي اللي درنا هنا، اي بي كتساوي اي دي و اي بي نفسها كتساوي اي ام، دونك اي دي ايكالا اي ام. دونك ما تخلعوش، راه حنا دابا كنتعلمو لا ديمونستراسيون، حنا في بروميير اني كوليج ماشي مشكل الا غلطنا، نغلطو نعاودو نغلطو حتى نقادوها مزيان. دابخي 1 et 2 on déduit نستنتج on déduit que ID égale à IM. صافي هنا لقيت ID égale à IM. alors ونكملها هنايا. alors IMD est un triangle isocèle. غندير غير isocèle. ونتمنى انكم فهمتوا شويه. دونك لي دوني لحد الان راه اشنو استعملت انا، عندي غير البروبريتي وهادي، وهادشي كنتعلموه من بعد. الا جيت دابا نقرا هادشي خاصني نفهمو، خاص اي واحد يقرا يقول لك ابي دي بارالوغرام هي مالو اور لي دياغونال دان بارالوغرام اون سو كوب او ميليو ما كنتش كاع عارف هادي. دونك اي بي ايكال اي دي. وكيلا جيتي انت كتبتي ما كتبتيش هاد لابخاط، درتي غير اون ا بي سي دي تان بارالوغرام دونك اي بي ايكال اي دي. كاين غايقول لك كيفاش نقاد هذا من هنا لهنا، ما عرفتش شنو هذا، ولكن ملي كدير لي هادي درتي لا بروبريتي. دونك نتمنى لكم التوفيق ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.